هذه هي الاجواء في الحدود المغربية الجزائريه، وبالضبط بين الجرف، دخله نتاع السعيديه ومرسى بن مهيدي. هذه هي الاجواء الخوت بعد الانتصار ديال المملكة المغربية الشريفة في قضية الصحراء المغربيه. ها الاجواء الخوت، الجيران باح ما كاينينش والو، مشاو بحالهم، ادخلوا للجحور ديالهم الخوت. الصراحة دقه مورا دقه وصدمة مورا صدمة. من بعد الصدمة ديال كاس العالم، ها هي جات الصدمة القوية والكبيرة ديال الاعتراف العالم بمغربيه الصحراء. ها هما الخوت، او تقول جزائري كيدور منا. كاينين واحد جوج ديال الناس ولا ثلاثة، واحد العسكري راه معاهم، ها هما اللي كاينين في الحدود الخوت. ها انتم الاجواء، صراحة ما عندهمش الوجه باش يجيو لهنا للمملكة المغربية الشريفة، هنا للحدود ما عندهمش الوجه باش يجيو. ها هما الخوت، اجواء كي دايرة الله يبارك، والمغاربة ما شاء الله كلشي ناشط كلشي فرحان. ها انتم الخوت الاجواء في الدخلة نتاع السعيديه ومرسى بن مهيدي. هذه هي الاجواء الخوت. الصراحة الجيران قوينا عليهم هاد الايامات، الله الا قوينا عليهم بزاف. الصراحة ما قلنا باش ينساو داك الصدمة ديال فوز المنتخب المغربي بكاس العالم اقل من 20 سنة، حتى جات الصدمة الكبيرة والقويه ديال النظام الجزائري والشعب كذلك. كلشي مصدوم، كلشي مكاره، كلشي ما تالفالو الربعه. من بعد الاعتراف ديال العالم بمغربيه الصحراء، ها انتم الخوت، ما عندهمش الوجه باش يجيو لهنا للحدود. ها انتم غير الكرياج خاوي. والمغاربة ما شاء الله، شوف ضرب لي على الجهة تاع المغرب عامر الله يبارك، الوطا والناس غادية جاية، كلشي محيح كلشي ناشط. والصراحة في العشية في الليل كانوا بزاف ديال الناس، كانت الدعوة عامرة هنايا. ودابا راه عارف الناس مع القراية مع راهم مريحين، وان شاء الله في العشية غادي يكون الدعوة عامرة ان شاء الله. غنجيو لهنا نزيدو نفقسو العديان، غنفقسو الجيران، نفقسوهم. 50 سنة هما كيحاربوا فينا وباغيين يقسموا لنا بلادنا وباغيين يقسموا الصحراء ديالنا، والصراحة ما وصلوا لوالو. و50 سنة وديال الدعم ديال الجبهة ديال بوليخاريو ووالو، كلشي مشى في مهب الريح، وكلشي خالص على الدار ديال الشعب الجزائري المغلوب على امره، كلشي خالص من ظهرو. ايوا الجنرالات راهم يتبرعوا، راهم ما كان غير تيري رشرش. ايوا هذا ما كان الخوت، هذه هي الاجواء في الحدود، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو، وخليونا لايك والراي ديالكم في التعليقات. مع السلامة.